السلام عليكم، شراكم؟ ça va؟ صحة؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ جيتكم بواحد الحكاية. واحد قال لي احكي حكايتي. واحد في عمره، واحد كان بكري مع مرته، ربي يبارك. كانت هي تجيب سبعة بنات، كانت هي جابت سبعة ذكورة ووحدة جابت سبعة بنات. إبا كي جابت دوك السبعة بنات، سبعة ذكورة، هذاك المخلوق ولادو متهلي فيهم وقراهم، دار مستحيل كيفاش ولادو خرجهم رجال. دوك السبعة خرجهم رجال ما شاء الله. إبا كي خرجهم رجال، وين يروح للعراس يديهم معاه، يروح الضيف يديهم معاه، يزوخ بيهم، يعمر الطوموبيل تاعو. مع الاخر ولا كي كبروا الاخرين يلحقوا 17 18، ولا يبعثهم في الكيران والباقي يلحقوا في الطوموبيلات، الطوموبيل تاعو يهزهم. وانا جبت سبع رجال، وانا جبت سبع رجال، والرجال في كتافي، والرجال من والرجال من والرجال من. وهذاك اللي مع مرته جابوا سبع بنات، زعما حقا حقا البنات ما عندهم حتى تاويل، البنات ما عندهم حتى تاويل. إيه ما عليناش، راح نهار تجي كان نهار كبروا هذوك les jeunes، ولاو les jeunes، ولاو تاع 35 و34 و35. هذاك باباهم مسكين كبر ومرض. إبا كي مرض طحت بيه. تآمنوا بربي يا هذوك les jeunes يا باباهم ما يطولو كاس ماء، كي هما كي نساهم. تخيلوا عنده الله يبارك عنده ربع عرايس، وذوك ثلاثة مازال ما زوجهمش، مزوج غير ايه مزوج، لا لا، مزوج خمسة ومازالوا زوج، مزوج خمسة ومازالوا زوج. تآمنوا بربي غير كاس الماء ما كاش اللي يعطيه له، كاس الماء ما كاش اللي يعطيه له. ومن بعد الاخر دوكا مسكين دوكا مريض وجاتو الروماتيز المخلوق وكبير، دوك ولا في عمره 75 ولا 76، والعجوزة ثاني مخلوقة كبرت ولا تغسل حوايج وحدها، تتعب وحدها. ودوك العرايس هاك يخزروا فيها غير من البعيد، ويخزروا فيها ويقولوا اليوم العيد، فهمتوا؟ بصح وهذيك اللي جايبه ست بنات، ونقول لكم والله العظيم غير عايشين في الجنة. هذاك الشيخ والعجوزة عايشين في الجنة. واش نقول لكم، ما تعرفوا كاع وتلقاو العاقبة تاعكم، لا في الطفلة ولا في الطفل. هيا بقاو على خير، وهذه حكايتي.